اهلا وسهلا مشاهدينا الكرام في الحلقه الثانيه من برنامجكم ملالي. احنا صراحه فرحنا في تفاعلكم وتعليقاتكم معنا، وصارت التفاعلات والتعليقات على شقين، شق موالي وشق معادي. اما الشق الموالي فاحنا نشكره حقيقه على الشير وعلى الاشتراك وعلى اللايك. ما قصرتوا صراحه، ونعدكم باذن الله تعالى في حلقات قادمه افضل وافضل. شكرا. اما بالنسبه للمعادين لبرنامجنا البرنامج المقدس، فإن نعدكم بإذن الله تعالى راح تكون في حلقات جاية جديدة، وراح نغثكم زيادة بزيادة. أصلا إحنا نستمتع لما أنتم تقولون الحلقة بايخة. أنا لما أشوف الحلقة مكتوب فيها بايخ سخيف، أنا تجيني فرحة. الحمد لله إن عندكم أنتم من الحلقة بايخة وسخيفة. وبمناسبة شهر رمضان الكريم يا جماعة، أحب أعزم الشيعة على سفرة رمضانية بسيطة. اتفضلوا معاي. يعني جبن، لحم أرنب، بيض، خبز، حاجات بسيطة يعني. من الناحية الفقهية أكل الجبن مكروه. قول والله. خلاص يا عم، خل الجبن، نبي لحم أرنب. خلاص تفضل على لحم الأرنب. لحم الأرنب حرام. اسود. تحرم الحشرات، ونقصد بالحشرات الحيوانات الصغيرة التي تعيش عادة في الجحور. ابدأوا من الأرنب والفار وما بعدهما. والمصحف ما راضي. وأقولها حتى ينقطع النفس: لحم الأرنب حرام. ايه الراجل ده؟ حتى لحم الأرنب حرام؟ طيب خلاص يا عمي، ما نبي لا جبن ولا نبي لحم أرنب، نبي ناكل بيض. بعد قولوا لحم البيض حرام. إذا بيضة طرفاها متساويان حرام. حتى البيض بعد، يعني لا جبن ولا لحم أرنب ولا بيض. تدري شلون يا عمي؟ قطع لهم خبز بسكين وريح راسك. تقطيع الخبز بالسكين مكروه. وبعدين ضحكنا كتير، هناخد السنة كلها ضحك ولا ايه؟ حتى تقطيع الخبز عندكم حرام. خلوكم على الدخان، خلوكم على الدخان. خلاص لا تصوموا رمضان ولا شيء، اشربوا دخان في نهار رمضان. اي عادي عندهم شرب دخان نهار رمضان، شو المشكله؟ مجموعة من الفقهاء رحمهم الله تعالى يعتبرون أن السيجارة أصلا ما مفطرة. ليش؟ يقول هذا مو شرب، هذا لا يعد شربا وأكلا، فلذلك ليس بمفطر. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. تدري شلون؟ خلاص أنا ماني صايم، بس لحظة، إذا ما صمت يمكن أروح للنار. في ملا يفتي لنا بكذا؟ أنا أبين لكم طريقة يمكن الإنسان أنه يتخلص من هالمشكلة، مشكلة الصوم في رمضان، مشكلة الصوم في الحر، ولا يقع في الحرام. حلوة دي، ياما تحت السواهي دواهي. نعم أكو حلول. من الحلول السفر، الإنسان يسافر. أنا أسافر في رمضان حتى لا أصوم، أسافر أو كل يوم أطلع 25 كيلو، آكل وأرجع للبيت، وأنا كل يوم أقطع هالمسافة زين حتى لا أصوم. ما في إشكال. الهروب من الصوم حتى لو كان السفر للهروب من الصوم ما في إشكال، الفقهاء يصرحون به. وفي نهاية الحلقة مشاهدينا الكرام، أحب أشير إلى أمر ضروري ومهم جدا، ألا وهو العنف ضد الشيعة. إحنا طبعا لا ندعو إلى العنف ضد الشيعة، ولا ندعو إلى التطرف ولا إلى آخره. إحنا ندعو دائما إلى الحوار، وندعو إلى مشايخ الشيعة أيضا إلى الحوار. وعشان تحاورني أنا شخصيا، تعال تفضل إلى برنامج البالتوك، إلى غرفة المهاجرين والأنصار، إلى اسم أبو بكر بالعربي. وبإمكانك أيضا أنك تتواصل معي عن طريق سكايبي، عن طريق المعرف وايل_ملالي، تضيفين ونتحاور أنا وياك بإذن الله تعالى في كل أريحية. لا تنسى اعمل لايك واشترك واعمل شير، وكل عام وانتم بخير.